توني، أوه توني. وين رحت؟ توني. وينه؟ شو عم بيعمل؟ شو عم تعمل؟ أنطون اشتقت. اشتقت ها؟ دبرت حالي، سيسرت اموري على الناعم على الخفيف يعني، بس خلص اشتقت ما بقى فيي. 30 سنة كل يوم. أكثر في 30. كل يوم. ايه. كل يوم. ايه. كل يوم. ايه. وهلا صار لك 48 ساعة مش دقيق. لا. هالمعلقة. لا. شو حسيت؟ شو حسيت؟ كان واحد عم لقط ابنه عم بيبوسه بعد سفرة طويلة. حبيبي. شو عم تروق؟ جايب حتى بهاراتك. هيك هوجي. شو هول هول السلاح تبعك يعني مثلا؟ يا اخي ما ببقى من وهي هيدي حبيبة قلبي، هي اوعى. يا ما قشطوني على المطار. هي عشرة عمر انا وياها. حلو. وغالي شو دقة صحون. أول مرة بتاريخ الإنسانية والبشرية التتطق تتطق تتطق تبعك بالأردن مش بلبنان؟ ايه؟ الحصان رح يمشي بالأردن؟ ما ركضوا هون، في ما عنده مجال، عنده سحبة. ايه؟ ايه. بدي أعمل اثنين فول بس، لأنه هودي اللي قادر هلا أعمله. الفول اللبناني المدمس اللي بيجي مع وحامض وملح وزيت زيتون، وبدي اعمل الفول مع البهارات اللي انا اوقات كثير بحب اكله، بحط بهارات عليه بلا حامض بلا ثوم بلا شيء وزيت زيتون، انه بالموجود عم نجود. طلعوا ما اهضموا. وين؟ هاي للتاريخ يعني. على سكة ال train. زيت زيتون، حامض، روعة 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 روعة. زيت الزيتون والفولات بعدين يعني مش معقول تتبيلتك، مش معقول نفسك. Intense flavors، حامض، الزيت، الطعمات، الفول اللي مستوي مزبوط. شو هالنفس يا توني حبيبي. بنخلي الشباب تكفي السفرة وحدة، بنضل انا وياك هون. ايه ظابطة ليك، هي هون هاي البسطة هون عم نظبطها. ما فهمت، عم نعمل صحن سلطة؟ لا الحامض مغلبط بصحن الفتوش والتبولة او الحامض بشيل الزيت، بشيل الزفرات، بشيل هالاشياء كلياتها. ايه. Ready؟ Ready. Ready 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 ready. تركنا وادي رام وصرنا بالبترا. البترا شغلة مهمة كثير مهمة. We are on. انت بتعرف انه اجمالا هيدي بنعملها مشي. عبالك نجرب؟ ليه؟ بسألك. لا مش ضروري. مرتاح. روعة عظيم. وصلنا على الخزنة. وصلنا على الخزنة، شفنا جمال والخزنة كثير حلوة. أقول لك في مصاري جوا. هات نشوف. دخلك ما نحن بنقول انه الفول صار له 6000 سنة، اكيد كانوا ياكلوا فول من زمان. طبعا. اقول لك بنلاقي شيء؟ ايه، ما هن اصلا هي كلها كانت معبية اهراءات، حبوب. بيناتهم الفول طبعا. اكيد. توني وصلنا على الفول الاخضر. ايوه. انت بتتعاطى فول اخضر او بس الاسود؟ بس بس هيداك. ايه اليابس، هذا فول اكل. بينعمل في طبخات؟ كثير، بس بيخلص بسوق يعني بدقايق، ما بده 16 ساعة. لا لا ما بده نقع، ما بده طبخة عادية، طبخة عادية. في عمل في منها بتطلع ربع ساعة يعني. يخنة. هذا الفول الأخضر بمنطقة الشوبك، بقرية المنصورة، بننتجه احنا بشبه يومي، بنوزعه على داخل المحافظة، بيستخدموه الناس للقلاية، للمقلوبة، مع اللبن ينطبخ. وراح اورجيكم هسه ان شاء الله انه كيف راح نعمل لنا قلاية فول بالارض. هلا الفول هذا لما احنا بدنا نعرف انه استوى يعني ناضج للاستخدام، بكون بالطريقة هاي، بالشكل هذا وباللون هذا، ما بتكون الحبة من جوا قاسية، بتكون الحبة طرية. يعني افتح الحبة زي هيك تقريبا، تكون الحبة هيك، ما بتكونش قاسية، بتكون طرية. انه هون بالاردن بيقطفوها صغيرة، لانه بيستعملوها مثل ما انت قلت، حزرت على القد، مثل اللوبيا. نحن بلبنان بنحبها كبيرة، طعمتها اقسى، sweet اكثر، بس معودين انه ناكلها وهيك. ذكرتني بستي. وقفتي عجبتك؟ شو لك يعني؟ okay، احلى سند. ضلني هيك؟ اصب لك شاي ولا فيك تريح شوي اذا بدك، شمال يمين، غير ايدين، غير pose. نحط، انت سميت لنا اياها ماجي. ماجي يلي هي مرقه، يعني مرقه دجاج، مرقه الدجاج. عظيم. تفرطها فرط تطلع مثل البودره. نعم. واحد، اثنين، ايه شو مش ظابط انا وياك؟ انت بحالهم كلهم. انت بتزعبي. كيف زعبت؟ ما بعرف. لا. يلا كاتشي. يلا مشي حالك. ضروري كلها. ايه كاتشي دقلة طيبين. طب تمام ساعة. سخنين. تمام ساعة. بعد شوي. رائع. الشروطة للفول رائع، بهاراتها ال top، الملحات عظيمة، البيض على القد، الخبزات مع كل الهوايات بعد ما ارقدوا. بص كبيرة. عشاء طبخ وببلش adventure خوات. شو ذكرك هالدرج؟ جميزة مار مخايل. okay great. 1-0. هيك هيك ناطرين. والباب مسكر، متأخر يمكن شوي. هات تنسولف. نسولف يلا. يلا نسولف. عم نسولف. مثل ما قلت لكم اليوم رح نعمل شيء special، غير انه رح نعمل طبخه غير شكل، غير رح نعمل اكل غير شكل. رح نعلمه لتوني كيف يطبخ. انت اول مرة، اول مرة. Great. حضرت له ال apron غير شكل، اللون جديد. توني رح تتعلم اليوم recette جديدة عن الفول. بهذا المحل 10 سنوات. هذا المحل لماريا واخواتها، لستهم. كان لازم تطلع بقصة كثير هيك طبيعية ومايا تفوت هيك وتنقزنا، بس انه فوتي مايا يلا خبرينا. مايا thank you so much، ميرسي لانه استقبلتينا عندك. اهلا وسهلا. Please خبرينا عن فكرة عنك. اول شيء البيت بيعقد كثير حلو، حسيت حالي ببيتي، ببيت ستي، very warm very emotional. هلا احنا وقت we started هذا المبدا بلشناه قبل 10 سنين انا واخواتي، لانه هذا هو بيت ستي انا. بلشناه عشان لما كنا صغار كنا نيجي هون ونتعلم منها الاكل العربي، ولما توفت قلنا بدنا نخلي بيتها مفتوح. هلا what we're doing is more of a social business. to help support women، زي كيف ام ريم هلا رح تعلمكم تعملوا اطيب طبخه صراحة من ايديكي، انا بموت عليها. اليوم رح نعمل مقلوبة فول. Let the show begin. شكلك انت الصراحة شكلك طبيخ وبتتخوت علي. Perfect، اصغر شوي اذا قدرت. Okay هلا توني بس بدي اعلمك a small trick. You're gonna tuck your nails in و you're gonna let your knuckles guide your blade. فهمت علي؟ فرجينا. Wow، صراحة هذا تعليمي تعليمي. صدقوني يمكن شافوه احنا ما نعرف. اكيد. خبي علينا. ابو شادي صاروا معي من لبنان، جايين سوا من لبنان. انا بعلمك. ابو شادي عنده محل فول بلبنان. No way. نحن من هناك عم نفتش على الفول وعلى على التقاليد القديمة. ايوه، اهلا وسهلا. وهيدي الطبخة الجديدة اليوم جايين نتعلمها منكم، وتنشوف توني كيف رح يعملها على طريقته، كيف رح يحط لها هيك النفس تبعه. حطينا نوعين رز، في عنا رز long grain و medium grain rice، يعني الرز البسمتي والرز العادي ال medium grain. العادي شو هو؟ التلياني ولا المصري؟ المصري. المصري. لما تطلع هيك خزوق فيها بنوطي الغاز ونتركها، ما نظل نقلب فيها إلى أن ينشف المي تماما، بعدين نقلب الرز. لكن اسمها مقلوبة لأنه قلبت الرز على اللحم. يلا. ايوه توني توني go go go. Beautiful. رز، فول، شوية خيار مع لبن على جنب. أنطوني، اللحمة مفري ولا مشوي بتحطوها؟ ما خليت غير اثنين. مشوي، okay. حطوها وهيك. فيك تحط بالدزينة، نص دزينة، دزينة. لا بس بدي اعرف انه في اوقات يمكن The flavor of simplicity. طعمة الاشياء الهينة. انا حبيتها كثير، حبيت كثير. اول شيء السقعة، المسقعة على جنب، قرشة الخيار غير شكل، ال acidity تبع اللبن، وبعدين عندك الرزات، البهارات تبعهم عظيم. ايه عم خبرك. الفولات مطبوخين مزبوط، بس بعدهم عندهم طعمتهم يعني شوي al dente، اللحمة سوبر طرية. ام ريم ممنونين، طعمتينا اكل كثير طيبة، انا ما كنت بعرفها حقيقة، كنت بفكر حالي بعرف كل شيء بالفول، طلع فيها هيدي ما بعرفها، بس تعلمتها منك. اهلا وسهلا فيك، وانا كمان تعلمت منك الفول والبليله كثير زاكية. سلم ايديك، شكرا لكم جميعا. يلا. عن جد انبسطنا فيكم. كانت الاجواء كثير حلوة، شو بنقول دايما دايما؟ لقمتنا بتجمعنا، مش بس بلبنان، وين ما كان بالعالم. رحنا على اوتيل، change of plans، وصلنا على محل an art gallery. Yes، محل ما بيبيعوا تابلويات، art pieces، بس جايين نحكي عن شيء له علاقة بالاكل. جايين نلتقى بشخص كثير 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 عزيز على قلبي، بنعرف بعضنا بس ما بنعرف بعضنا، بنحترم بعضنا كثير اكيد. اسمه عمر سرتاوي، مش بس شيف بس اكثر بكثير من هيك. First of all, I'm a big fan من زمان، and كثير بحب البرنامج تبعك. I always follow it. I love how passionate about food you are. I love Lebanese food، أحسن أكل بالمنطقة. I'm a chef ودارس molecular gastronomy، و I mix art مع الأكل لأطلع ب product جديد. يعني بحب أعبر عن شو بيصير. يعني لما صارت قصة بيروت مثلا، عملت دموع بيروت because I thought كثير ناس بكيت على بيروت، so عملت tear broth نفس طعمة الدمع، و we bottled it و we sold it for charity to raise funds for Beirut. هولي جميل شوكليت. Oh my god. Starts weird, then becomes مش معقول. Then بالنص then it بتبلش كثير خفيفة، كثير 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 خفيفة، ال powder من برا، acidity شوي، and then boom chocolate جوا، milky sweet. بتاكل هاي. اليوم حدا في يدوق انت شو بتعمل، بتشتغل؟ yeah هذا فيك تاكله هلا اذا ما عندك، اذا عندك insurance منيح، ما health insurance I tell you. بس هو هذا فعليا بتاكل، yes it's edible. Hotel time. من نهار شوب، جاكيت ما لبسناها، الشمس ضربتنا صار لها 3 ايام، حسينا حالنا بالصيفيه، لفجأة هوا بشيل زلمة، عاصفة، شتاء وين ما كان، وعم بيحكوا بتلج بكره. Very excited. كل ما نقول لحدا بنشوفك بكره، لا تلج، قاعدين بالبيت، بس انا حاسس عبالي بكره اظهر وبلش اركض وبدي اعمل bonhomme de neige انا وتوني. رجل الثلج. بدي اعمل رجل ثلج بكره؟ اجل، وسنضع له جزرة في أنفه هون.